خويا اشرف، تهلينا في ال client، ياك ولا لا؟ وهذه هي اهم حاجه. الاخوان ديالنا، كيف ما كتشوفوا معنا، جات عندنا الداسيا لوغان ال showroom تامبرلاين، تبارك الله راه باقا جديده، باش تركب ال modèle Dragon Series. الاخوان، هانتوما تبارك الله خويا اشرف كيتهلا فيها. الاخوان، غتركب modèle Dragon Series الازرق، وملي غتركب اخويا اشرف نوريوها لهم. طبيعة الحال. هذاك الشيء اللي كاين اخويا. وانا انتم كما كتشوفوا معنا، الداسيا لوغان سالات، ركبات ال modèle Dragon Series في الازرق. شوفوا معنا تبارك الله كيفاش جا في l'intérieur ديالها. كتشوفوا معنا الاخوان، خويا اشرف تهلا فيها، دار لها احسن installation. الاخوان، وراكم عارفين ال modèle Dragon Series خلاص راه داير بلاصتو في السوق، موديل اللي très très bonne qualité. الاخوان، فيه التشكيل ديال الكشاف، التشكيل ديال الدار، très belle finition، شي حاجة اللي واعرة وزوينه. الاخوان، كيخلي الايرباك يخرج لا قدر الله وقع شي accident، ومصنوع من احسن qualité ديال الثوب والجلد. هانتوما الاخوان، وبالنسبة للكوسانات اللور، شوفوا معنا كي كيجيو تبارك الله، يعني كيخلي ال accoudoir تخرج، هاي السنيسله باش تخرج ال accoudoir يعني، والسماطيكيه كيخرجوا، شي حاجة اللي واعرة وزوينه. ومرحبا بكم الاخوان، خليكم معنا. اخوان، كيف ما كتشوفوا معنا، خويا اشرف ان شاء الله فيها، ركب لها حتى quatre volants Dragon Series من تامبرلاين، اللي فيه الدعامات، اللي كيجيب احسن qualité ديال الجلد من قبل الاخوان، باش ما كيعركش داك اليدين والكربون. وخويا اشرف تهلينا في ال client، ياك ولا لا؟ وهذه هي اهم حاجه. الاخوان، ومرحبا بكم في تامبرلاين.